الدار؟ ياك من البارح وانا كنقول لكم رتبوا البيت. برا كنت غادي نرتب البيت، غير سعيد ما خلانيش، قلب عليا الطابله. شوف الكذاب، هو اللي خبى عليا الخبز وحطه فوق الكرسي. تقدر تهضروا بشوية، النعاس هرب عليا. كمال، حتى النعاس كيخاف منك، كسول ديال بصح. اش هاد التبركيك؟ هاد الدار بحال شي سوق، واحد كيغوت، واحد كينعس، واحد كيكذب، واحد الصغير كيدخل راسو في المشاكل. بوا هادشي عادي، حنا ولادك وورثنا منك الفوضى. انا فوضى؟ الله يهديك اولدي، راه كنت عسكري في الصغر. ايه، عسكري في الحلم، حتى الباب ديال الدار من الصباح هو مفتوح وما حسيتيش بيه. شوفوا شوفوا، على الاقل انا ما كنتش مشاغب، كنت ظريف. ظريف؟ ظريف انت مع الماكلة، غير حيت الماكلة ما كتجاوبكش. ايه، الماكلة هي الصديق الوفي ديالك وما كتخونكش. واخا ما تنساوش، خاصنا نوجدوا للضياف اليوم. كيفاش؟ شنو الضياف؟ علاش ما قلتوش ليا من قبل؟ انا قلت غير شي واحد يعطي اهمية لكلامي انا وحسن. كنت غادي نسمعك، ولكن انا كنت مركز مع كرواسه اللي كانت في الثلاجة. الكرواسه اهم من الضياف عند كمال، وهادشي معروف عليه. واحد يمسح الطابله اللي مقلوبة، وواحد يفرش الميده، وواحد يمشي يشري الخبز. يلا نتعاونوا نجمعوا هاد الروينه. انا ما غادي نمسح والو، حسن انت مول الفكرة، دير خدمتك. انا غادي نشري الخبز من الفران ديال الحومه بعد ما نشري حد النص بعد بسطوف. انا غادي نصوركم دابا باش الناس في الانستغرام يعرفوا كيفاش كتخدموا. اش هاد الجيل ديال تيك توك؟ فين هو الجيل اللي كان هذا زمان؟ الله يلطف بينا. انت داير بحال الخطية، من نهار عقلت عليك وانت كتاكل. سير العور تاعك عوار ودي، دابا نضربك بهاد التبصيل للراس تاع عينيك، ديرهم ضاربك حولي قربها عن والديك. ايه، نتوما سكتوا، اش هاد الفوضى؟ اش هاد الفوضى؟ راه الضياف غادي يجيو، زعما نتوما سكتوا سكتوا، ما كتعرفوا نتوما لا ضياف لا والو. مالك مالك، اش خاصك كاع؟ مالك، اش بغيتي؟ يلا انت كتاكل، مالك؟ بركة بركه، راه الضياف غادي يجيو دابا، غيلقاو الدار كحلة. مزيان، على الاقل ما غاديش يشوفوا الفوضى، نقدروا نجمعوا دابا هاد الروينه. انا وانا براق خويتو بعدا، المهم الماكلة ما تضيعش بعدا. هادي خصها تخرج في اليوتيوب دابا دابا نتشوقوا. وفين هو الخبز؟ مشيت قبيلة باش نجيب الخبز ولقيت من الفران تفرقعت بين البوطه، الله يرحمه مسكين. وعليكم السلام. يا ويلي. يا ويلي، اش هادشي عاطيس؟ قلت انا بحالي بحالك، ما فهمت والو. اويلي ومساخة الوالد. عندكم الدار غادي تفرقع. وبسم الله عليك يا كمال، راه غير الضياف اللي جاو لعندنا. خلو خلو، مرحبا بكم. يلا يلا نرجعوا في حالتنا عاطيس. يلا نمشي، الموضوع كيبان ليا مزعزعين. والله يهديك عاطيس ولد عمي، فين غادي؟ الا مبارك. وغير يمشي، واش بغينا نديرو بهم؟ ناس ناس، انت وسكت. وخرجتوا عليا، الله يخلي باباكم، شوهتوني مع الناس. اش غادي؟